صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونون تمام. هذول اللي دي يحجون علي هواية، صارت التعليقات اللي دي يحجون علي هواية، وان شاء الله اروح اني اموت، ولا شلون راح تقابلين ربك. لا، انتم اللي تقابلون ربكم، اللي دي تحجون على العالم، اللي دي تحجون على انقى ناس اللي هو اني انظف الناس، مع احترامي لكل الناس، في ناس مثلي واحسن مني، لكن اني من عمري 20 سنة لحد هسه متبهدله بهالغربه واشتغل ليل ونهار، لحد هسه ما انتظرت. لا، اللي مثلي واللي جوي قبلي راحوا بالطريق الغلط وبالطريق الاعوج، ها، واني لي هسه بعدني مقاومة ومحافظة على نفسي ومحافظة على شكلي ومحافظة على بيتي، واني اشتغل واجيب فلوسي هاي من تعبي. اني ياما وياما ظهري وجعني، ويوم يوم يوم كنت امرض واشتغل واتعب، لكن انتم اللي تحجون علي الفاشلين. اني بس لو احتراما لعمري هذا كان احترمت عمري، لحد هسه اني اشتغل واتعب. ما افتهمت شنو تريدون، لا الشريف يخلص منكم ولا المنة محترم همين يخلص منكم، شو تريدون؟ يعني اني ما دا افتهم، تريدوني امشي بالطريق الغلط حتى تحبوني؟ اللي مثلي 2,100,000 كان جاب فلوس بلاوي من التيك توك بطريقة مو نظيفة، بس اني دا اظل لحد هسه اللحظة اكيد احب فلوس، بس اريد اجيبها بطريقة تظل العالم تحترمني وتظل العالم تقدرني، لانه هايدي حياتي مكشوفة لكم. طبعا اكيد ال private ماكو داعي واحد يعرض حياته اليومية، انا عم بعرض حياتي الشخص، الشغل، الزباين، شلون اتسوق، شلون اعلمكم، اتعلم منكم وتعلمون مني. بس للاسف كان استحيتوا يا فاشلين انتو، يلي للاسف عمركم ما تتغيرون، دا تصيرون يوم عن يوم اسوأ.